مسيلمة الكذاب اللي هو ابو حسن، كلاب ممطوره. نعثل اللي هو منكوش، معاوية اللي هو ابو ياسين، وكلها واقعه فيهم. عمرو بن العاص اللي هو رضا الشيرازي، حي ابو راسين اللي هو هذا ابو حسن، حاط صوره علاء وحاط صوره حبتر وحاط صوره شو اسمه ذاك الثاني، هذا مسيلمة الكذاب، ومروان بن الحكم المسمى ابو ذر، وابو ثقب اللي هو سيء صالح. يا احبه كلاب ممطوره، ايش بيكم مضوجين نفسكم؟ ليش مضوجين؟ كلاب ممطوره. افتح بث وطيح حظهم، واللي يجيك للبث دوس على راسك. على شنو؟ افتح بث، سولف، احكي، علم الناس. على شنو؟ على شنو ضايقون؟ على شو؟ ولا تضوجون ولا ابد ولا ابد. لا عزيزي، افتح بث انت، وانت مهدي هم تفتح بث، كلكم انتم الموجودين. مهدي افتح بث، وانت National Geographic افتح بث، والبقية اكو واحد يعرف يفتهم روح افتح بث. انا بظهركم، تليفوني عندكم، تليفوني عندكم، كلكم افتحوا بث، تليفوني عندكم، قولوا شيخنا اليوم عندنا موضوع الفلاني، شو نستفيد من عنده؟ تعرفوا ارشدكم.